هيك، كاسة على الاسوس بتطب قلبك يا حبيبي. اهلين اهلين سهلين. شرف بابا. كتر خيرك سمو الديار. يا سلام يا ابو بشار، يا سلام، لو تسمع مني وتطامعني ونعمل شركة سوا. يعني بيع انا كمان عصير؟ ايوه، انا العصير وانت بتبيع السندويشات. والله شيء ظريف، الطرابيش يبيع عصير والخياط يبيع سندويش. اخي لازم تمشي مع الجو. ثم انا وين كلام بسرك، رح اخذ اوضتين من بيتي وافتحهم على الدكان، شو رايك بقى؟ معك حق، الواحد لازم يمشي مع الجو. عال، عظيم عظيم، الحمد لله اللي اقتنعت مني. انا كمان راح اعمل تعديلات بالمحل وغير هالواجهه. يعني راح تضل خياط مو هيك اخي؟ طبعا. ما استفدنا شيء والله. ابو فهمي، الصنعة انا ورثتها عن ابي وجدي، والمثل بيقول اللي بيشتغل غير شغلته بيموت بعلته. ها اخي، طالما انت مقتنع انه الانسان لازم يمشي مع الجو، ها اصبح الست هدى ما لها غلطانة، ما ترجعها، اولاد محرومين منها. ارجوك ما تفتح السيرة يا ابو فهمي. اخي انا من حقي فهمك. ارجوك قلت لك. ايه على كيفك.